أهلا بيكم في برين دمب، سلسلة الحلقات الجديدة اللي هنبتدي نشاركها هنا في محتوانا على منصات التواصل الاجتماعي. أفكار مش بفكر فيها بصوت واطي بس، لا أنا بفكر فيها بصوت عالي، بشاركها معاكم حاجات أنا عاوز أسمعها الأول قبل ما حد تاني يسمعها. فكر فيها بصوت عالي ونرتب أفكارنا سوا. سلسلة بسيطة جدا بدون مونتاج بدون أي سيناريو، خلينا نفكر بصوت عالي. موضوعنا النهاردة عن الاهتمام بالنفس. اهتمامك بنفسك او انك انت تكون اولوية في حياتك، ده من اهم الحاجات ان انت ممكن تنساها مع مرور الوقت. زي مثلا انك انت تلاقي نفسك انك انت مش قادر تحط معلقة السكر لنفسك في كوباية الشاي، انك انت مش قادر تسمع من حد بيقولك صباح الخير من كتر ضغوط الحياة. تبتدي انك انت مش قادر حتى تكون كير على نفسك في اي حاجة. وهنا نبتدي إن إحنا عشان نحل المشاكل دي ونخرج من الضغط لازم نهتم بنفسنا. تطبطب كده على نفسك بمعنى بسيط، زي مثلا حاجات بسيطة، إنك أنت تنام نومة في سرير يكون مريح، تتفرج على فيلم بتحبه، تخلي لنفسك ساعتين في اليوم تتفرج فيهم على ماتش مثلا، تخلي لنفسك شوية 5 دقايق كده في اليوم تفكر مع نفسك، أو إنك أنت تقول معلش أنا غلطت فعلا ولكن أنا هصلح ده. الحقيقة إن الحلقة هتبقى أطول من كده، فعشان تقدر إنك أنت تتابعها وتكمل رحلتها معانا استأذنك تكمل الحلقة على اليوتيوب عشان الموضوع الحلقة طويل. لو انت هنا على اليوتيوب فما تنساش تعمل لايك وخلينا نكمل موضوعنا النهاردة. زي ما اتفقنا ان اعراض الموضوع انك انت ما بتكونش طايق نفسك، انك انت مش قادر حتى عندك طاقة انك انت تصحى الصبح كده قبل شغلك بربع ساعة بنص ساعة تعمل لنفسك كوباية قهوة وتلبس. لا انت بقيت تصحى بوشك المنفخ، تلبس على طول، تغسل وشك، تنزل تقابل الناس بوشك اللي يعني الشكل اللي انت عارفه ده. طيب ازاي نقدر نحل حاجة زي كده، او ازاي ان احنا نقدر نعالج الموضوع ده؟ كل اللي عليك انك انت تفكر نفسك بالحاجات اللي انت بتحبها. الكلام ده انا بقوله لنفسي عشان ارجع له مرة تانية واعمله. انك انت تفكر نفسك بالحاجات اللي انت بتحبها، هوايات، اشخاص بتحب تقعد معاهم، ناس الله يرحمهم اتوفوا، تبتدي تفتكر هما كانوا بيحبوك شكلك عامل ازاي، فتبتدي تظهر من كده. بيني وبينكم الكلام ده انا جايبه من ناس متخصصين، فياريت ان احنا نسمعه بعناية. فانت لازم انك انت تهتم بنفسك ولو بحاجات بسيطة. راجع من الشغل تعبان، خلي ليك رفاهية انك تاكل اكلة انت بتحبها وتنام نومة مريحة. اولا دي مش انانية، لانك انت بتدي لنفسك حقها بشكل بسيط. انت بتاكل بتشرب بعد الشغل، ممكن لو مش قادر تروح تقعد في مكان تشرب قهوة، تشرب اي حاجة انت بتحبها، تتمشى، كل ده حقك. طيب هل ده يخلق عندك الأنا أو النرجسية؟ مش بقولك إنك تعمل كده لدرجة إنك أنت خلاص مش شايف حد من الناس قدامك، لأ، اهتم بالناس زي ما بتهتم بنفسك، ولكن برضو خلي فيه بالانس. والموضوع ده صعب جدا، أنا ده اللي أنا عايز أقوله. الموضوع صعب جدا إنك تعمل بالانس ما بين نفسك وما بين الناس، ولكن خلينا نحاول إن إحنا نساعد الناس وفي نفس الوقت يكون لينا أولوية في حياتنا. ما تحاولش تيجي على نفسك، لأن الناس مش هتقدر ده. وفي وقت من الأوقات لو أنت استنيت ده من الناس محدش هيديهولك، ومش هيكون ده مثلا حق من حقوقهم، أو قصدي حق من حقك إن هما يدوك ده. لأ، الناس مش مجبرة تعمل معاك ده، ولو حد عمل معاك ده يشكر، ده تشيله فوق راسك. طيب لازم تحافظ على نفسك، اهتم بنفسك 5 دقايق في اليوم حتى لو بحاجات بسيطة. طبطب كده على نفسك لو حسيت انك انت تعبان، معلش انا غلطت، انا عملت 1 2 3، حتى لو بقالي 10 سنين بعمل الغلط ده وظلمت نفسي. مش عيب ان احنا نبتدي من بعد ما نشوف الفيديو ده، زي ما انا هبتدي بعد ما هقفل الفيديو ده. ابتدي اهتم بنفسي وابتدي اراعي نفسي، لان بقالي فترة ما عملتش كده. ابتدي اهتم بشغلي عشان نفسي، ابتدي اهتم بنفسي لما اصحى الصبح اعمل لنفسي قهوة واعمل ساندويتش واعمل ساندويتش وابتدي اخده واكله، وابتدي انزل الشغل فايق، ابتدي اشوف الناس اللي بتحبني واقعد معاها،
ابتدي اود اهلي، اي حاجة تعود عليا بالنفع او بالسعادة، حتى لو حاجات بسيطة، فده بيفرق مع نفسيتك وعقلك بيفهم حاجة زي كده. خلينا نبتدي من دلوقتي صفحة جديدة. ودي كانت اول حلقة من برين دامب. أتمنى تكون عجبتكم. في إن شاء الله كل أسبوع هننزل حلقة. أتمنى والحلقات هتكون مدروسة أكتر من كده، ولكن الفكرة في حلاوتها إن إحنا بنرتب أفكارنا سوا. تقدر تكتب لي في الكومنتات إيه هي أفكارك، تقدر تكتب لي إيه هي الحاجات اللي أنت شايفني أنا قلتها صح، أو حاجات أنت عاوز إنك أنت تتعامل فيها أو نتكلم فيها بشكل تاني. أنا أخوك يحيى، متنساش لايك شير سبسكرايب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.